اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل غدا لذيذ جدا واقتصادي، حاجه كده بجد من الاخر. اللي ما جربش الكوبيبه الغمراوي بجد فاتوا كتير. انا بحب الاكله دي لان هي بتجمع بين 3 حاجات او يمكن كمان 4 حاجات. اول حاجه الطعم طبعا تحفه مفيش بعد كده. تاني حاجه بتبقى اقتصاديه، يعني تقدري تعملي كده كميه كبيره من ربع كيلو من اللحمه المفرومه. تالت حاجة بقى الأكلة دي خفيفة، يعني ما فيهاش سعرات كتير ولا فيها قلي ولا تحمير. هي ممكن تقليها وتحمريها وكل حاجة، بس أنا هنعملها النهاردة بطريقة خفيفة جدا. يعني لو كلتيها لوحدها كده تنفع معاكي في الدايت. رابع حاجة بقى إن هي أكلة سريعة جدا، يعني لو مزنوقة كده وجاية من الشغل عايزة تعملي غدا تقدري تحضريها كده في دقايق. تابعيني بقى في الفيديو علشان نشوف الطريقة. يلا كده بسرعة اشتركي في القناة ولايك وشير لو عجبك الفيديو. في البداية كده أنا معايا نص كيلو من اللحمة، أنا هعمل نص كيلو وممكن تعمليها بربع كيلو. نص كيلو ده انا جايباه، طبعا المفروم ده بيبقى خشن فانا عايزه انعمه تاني. هحط معاه كده معلقه من الثوم، وكمان نص معلقه من البيكربونات اللي هي بيكربونات الصوديوم اللي هي الكربونات بتاعه الطعميه، وهبتدي كده ان انا افرمها فرمه حلوه في الكبه وانعمها. شايفين بقى اللحمه بتاعتي سمغت. الثوم، معلقه الثوم المفروم اللي انا حطيته ده مهم جدا، بيساعد على تسميغ اللحمه، ودي خطوه مهمه جدا عشان نعمل الكوبيبه الغمراوي. والكربونات وما بتخليهاش مكتومه. حلو قوي كده، يبقى انا كده عملت اللحمه خلاص لوحدها مع معلقه توم وكمان مع نص معلقه صغيره من الكربونات. جبت بقى بصلايه قطعتها زي ما انتم شفتوا كده، بصلايه متوسطه ونص حزمه من كل حاجه، من البقدونس والكزبره والشبت، وضربتهم في الخلاط بتاعي او الكبه بتاعتي بالشكل ده. ودلوقتي خلاص هم اتفرموا كويس جدا. هحط اللحمه معاهم وهديهم مع بعض كده ضربه كده. بس احط بقى شويه بهارات، شويه ملح، شويه فلفل اسود، كمون، كزبره، البهارات بتاعه اللحمه او الكفته. وكده هتبقى مفحفحه معانا وريحتها حلوه قوي. وهديهم ضربه كده في الكبه. يبقى انا كده ضربت الاول اللحمه مع معلقه من الثوم ومعاها نص معلقه من الكربوناتو، وكمان حطيت بعديها شلت كده اللحمه وحطيت بقى الخضره بتاعتي الكزبره والبقدونس والشبت، الكميه اللي انت عايزاها بقى، بس هو نص حزمه من كل حاجه مناسب جدا لنص كيلو لحمه. وحطيت معاهم بصلايه وضربتهم وخدتهم بقى كله كده مع بعضه مع البهارات بتاعتنا، ملح وفلفل وكزبره ناشفه وكمان كمون وبهارات اللحمه او الكفته. جبت بقى كوبايتين من الرز على نص كيلو اللحمه. في ناس بتحب تحط اكتر من كده رز، يعني اسمع ناس ان هي تحط نص كيلو لحمه مع كيلو رز. انا جربت الكلام ده يا جماعه ما عجبنيش خالص. فهو نص كيلو لحمه على كوبايتين رز حلو قوي. غسلته كويس جدا ونقعته شويه حوالي نص ساعه، وبعد كده نشفته كده حطيته على فوطه وسبته كده ينشف شويه وضربته في الكبه زي ما انتم شايفين. انا ما بخلوش بودر قوي يعني رز مطحون، لا انا بس بكسره كده، بديله كام تكايه كده في الكبه. يعني بكسر الرزايه كده لاربع خمس قطع. حلو قوي كده. خلاص انا كسرت الرز نزلته بقى على اللحمه، خليط اللحمه اللي احنا عملناه في الاول، وابتدأت بقى اعمله بايديا. ما حطيتوش بقى في الكبه تاني ولا حاجه، اديتهم بقى عجنه كويسه كده مع بعض لغايه ما بقى القوام بتاعها بالشكل ده. حلو قوي كده ومسمغه، استحاله هتفك معانا. الخطوات دي يا جماعه مهمه جدا. دلوقتي بقى انا جبت كده معلقه من الزيت، زيت زيتون، زيت عادي براحتك خالص زي ما انت عايزه وزي ما يكون موجود عندك. وخدت كده قطعه قد الليمونه الكبيره شويه، وابتدأت ان انا اعملها كده زي القرصه. بس خلي بالك في نقطه مهمه جدا، ما تخليهاش تخينه، يعني حاولي ترقيها كده على قد ما تقدري زي ما انا بعملها كده. ليه؟ لان احنا دلوقتي هنسويها، اول ما بتشم النار القرصه نفسها بتتخن. فحاولي ترقيها على قد ما تقدري، يعني الارتفاع اللي انتوا شايفينه ده حلو جدا، ولا رقيقه قوي قوي ولا تخينه قوي قوي. حلو قوي كده. هعمل برضو واحده تانية معاكم في حجم الليمونه الكبيره كده. ببتدي ان انا ادورها حلو قوي عشان ما تبقاش مشققه من الاجناب. طبعا انا عجنتها عجنه كويسه عشان تكون ناعمه معايا واقدر اشكلها بكل سهوله. ممكن تحطيها كمان ما بين كيس كده وتضغطي عليها بطبق، هتبقى معاكي برضو سهله جدا. بس انا باخدها على ايديا كده سهله جدا وما بتاخدش وقت خالص. شايفين الكميه؟ نص كيلو اللحمه على كوبايتين الرز عملوا لنا كميه كبيره جدا. زي ما بقول لكم في ناس بتحب ان هي تحط نص كيلو لحمه على كيلو رز. انا بصراحه جربت ده وجربت ده، ما عجبنيش خالص، حسيت ان انا باكل قرص من الرز. طب وليه؟ طب ما احنا نزود اللحمه شويه، يعني نص كيلو على كوبايتين من الرز. صدقوني عملتها كذا مره ودي افضل نتيجه. عايزه اقول لكم بقى ان الكميه دي كبيره جدا، تقدروا بقى ان انتوا تخزنوا منها في الفريزر، تحطوها كده في اطباق او في علب وما بينها اكياس، هي مش تلزق في بعض خالص لان احنا كده بالين ايدينا زيت واحنا شغالين فيها. فتقدري ان انت تخزنيها في الفريزر وتطلعيها كده على شويه شوربه سخنين زي ما هوريكم دلوقتي، وهتبقى سهله جدا وتعمليها كده في دقايق. لو انت جايه كده من الشغل تقدري ان انت تعمليها كده وتحضريها في دقايق.
جبت بقى الحله بتاعتي اللي انا هسوي فيها، حطيت كده رقه من البصل والطماطم والجزر، وكمان قطعت بطاطسايه كده يعني حجم متوسط لقطع كبيره بالشكل ده، وكمان فصين توم. ايه الحاجات دي مهمه جدا، هتخلي الطعم في حته تانية خالص. وابتدأت بقى ارص كده الاقراص بتاعتي بتاعت اللحمه بالشكل ده بتاعت الكوبيبه، زي ما انتوا شايفين كده بنفس الطريقه. ما تخافيش خالص، هي مش هتلزق في بعض ولا هتسيب منك ولا الكلام ده كله. وهتشوفوا دلوقتي النتيجه بجد تحفه. جبت بقى شويه شوربه كده كانوا عندي وغليتهم، شوربه لحمه، شوربه فراخ، شوربه بط، الشوربه اللي انت تحبيها. ولو انت عامله دايت يبقى حاولي الشوربه اللي انت هتستخدميها تشيلي منها الدسم خالص، تدخليها التلاجة وتسيبيها تسقع يوم كامل، وبعد كده تشيلي الوش بتاعها وتستخدميها برضو هتبقى حلوه جدا. ولو ما عندكيش شوربه يبقى مكعب مرقه كده او مكعبين من البيت اللي احنا عاملينها الصحيه اللي ما فيهاش بقى مواد حافظه ولا الكلام ده، تحطي عليها ميه سخنه وتبتدي ان انت تسقي بيها. خلاص كده انا حطيت الشوربه وحطيتها على النار تغلي. شايفين بقى انا بوريكم ان هي ولا ثابت ولا لزقت في بعضها، وكل واحده بوحدتها اهو زي ما انتم شايفين. هي بتاخد حوالي يعني من نص ساعه لساعه الا ربع عشان الرز كده يستوي معايا وتاخد وتدي مع بعض. شايفين بقى هي استوت، قعدت معايا ساعه الا ربع. في الاول انا كنت معليه النار وبعد كده وطيت لها، بسيب فيها شويه شوربه ما بخليهاش تنشف خالص، دي بتبقى طعمها حلو جدا. بصوا بقى كده، شايفين شكلها شهي جدا وطعمها بجد مفيش بعد كده. يعني قطعتين اتنين بس كافيين ان هم يشبعوكي بجد. طعمها يا جماعه حلو قوي، اقتصاديه، تقدري تعمليها كده في دقايق وتحضريها في دقايق، مش عايزه وقت خالص. يعني وقت الفيديو بالظبط هو الوقت اللي انا عملت فيه الكوبيبه، ما خدتش وقت معايا خالص. تقدري كده تاخديها بقى وتخزنيها في الفريزر، ممكن تخزنيها مستويه كده وتطلعيها على الميكروويف، ممكن تخزنيها نيه، ما تخافوش مش هتلزق خالص. ولو خايفه حطي كده اكياس من التلاجة ما بين الطبقات، دخليها الفريزر وبعد كده طلعيها وسيبيها كده حوالي نص ساعه، وبعد كده حطيها في الشوربه هتبقى تحفه جدا. في ناس بقى بتاخد الاقراص دي بعد ما بتتسلق وتحطها بقى في بيض كده، او ممكن برضو في ناس بتحطها في بيض وبقسماط وبتقليها، بس انا بصراحه ما بحبهاش كده، خفيفه وطعمه وحلوه وسهله وبسيطه وفيها بصراحه كل الحاجات الحلوه. ايه رأيكم بقى في الأكلة بتاعتنا النهاردة؟ أكلة كده خفيفة ومن الآخر. وبالنسبة بقى لشوية الخضار اللي احنا حطيناهم تحت، دول طعمهم بقى أحلى كمان من الكوبيبة. شايفين بيبقوا شاربين من الشوربة وطبعا من طعم اللحمة، فبجد من الآخر. البطاطس بقى مستوية كده وزي السكر. أكلة بجد اقتصادية ولذيذة وتقدري تحضريها في دقايق ومفيدة زي ما انتوا شايفين كده، عبارة عن لحمة ورز وشوية خضار، يعني بجد تحفة. نقطع كده قطعة مع بعض، شايفين متماسكة ازاي؟ حلو قوي، ولو جربتوها هتعجبكم، اللي ما جربهاش بجد فايته كتير. انا بتمنى تكون وصفتنا النهارده عجبتكم، ولو عجبتكم بقى ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه. يلا باي باي، سلام.